شاهد عامل نظافة ينصدم بما وجده في القمامة. لا حول ولا قوة إلا بالله. كي الدجاج، دجاج cuisse تاع دجاج، ها هو الدجاج، ها دجاج غالي، دجاج غالي، دجاج ها هي جديده، والله لا جديده، ها والله مازال جديد. دجاج 55 60 mille كيلو، غالي غالي، تقيسوه، ها هو، وتسبوا في ال boucher. وحنا فاطرين غير بالحريره، والله ما لاقيين باش ناكلوا، ما لاقيينش. اللحم راه غايب علينا من اللي بدا رمضان، لا غايب. هذه مرقه بالزيتون هذه. صالح حتى حاجه، لا غالب، لا اله الا الله، احنا ماشيين في 3 mois. مرقه جديده، ها هي مرقه بالزيتون جديده، والله لا جديده. جديده. والله ما تسعى بها ريحه الخموريه ولا حاجه، جديده هذه. ها هو اللحم جديد، ها هو جديد، ها هو. ما تاكلهاش انت، اعطيه لجارك. كاين اللي ما الساوره، ناس ما كلاوش اللحم مساكين كاع. ها هي اخوتي، ها خبز هذا، ها نعمه، ها هذا الشيء حرام، هذا الشيء ها تبذير. واحد ما لاقيش باش ياكله، الاخر يشريه يخسر الدراهم، يعاود يقيسه ها. ها هو الشحنه، ها ها. اخوتي، التبذير هذا راه ماشي مليح، راه نهانا عليه الرسول صلى الله عليه وسلم: ان المبذرون كان اخوان الشياطين. ما رحناش لاحقين حتى في الماكله نتاع الخبز، ما حناش لاحقين حتى ماكله الخبز. الواحد يراعي ماذا يراعي بكم، ماذا بكم. يراعي واش راه يقيس. راه التبذير واعر، راه من اسباب نزول، من اسباب تعطل نزول الغيث، راه ثاني هذا هو التبذير. ها هو. ها هو، ها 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 هو، ها هي هذه تشريها ب 30، هذه غاليه، هذه 30 mille، 40 mille، ومن بعد زروطها. حرام حرام. هذه حلويات وشاميه، بقلاوه، كاع هاد الصواغ، هذه من فوق 20 mille كيلو طلع، شريها وتقيسها ثاني ماشي من ها. حرام عليكم، اتقوا الله يا عباد الله، اتقوا الله. عاود كان جيت تحسب. هذه تفوت لك ثمان عائلات، تفوتهم توكلهم، وراك تشوف، ها هي، وها هو الخبز رطب، ها هو ها. طعام، واش الطعام يجي في رمضان تشريه تعاود تقيسه؟ حرام اخوتي، الله يهديكم. النعمه ما تبدلوهاش يا اخوتي، ما تبدلوش النعمه، راكم في واحد النعمه عظيمه، اتقوا الله. والدجاج غالي، دجاج غالي، الدجاج يدير 50 mille، 60 mille، انت تشريه ومن بعد تقيسه، ولا تقيسه من الاول ما تشريش كاع، شري غير حسب ما تاكل، اللي تشريه كوله وصاي وما تقيش. اخويا شبعت، عطي لجارك، عطي لواحد. راه كاين الناس، راه كاين جمعيات، كاين، عطوا الجمعيات، هما يعرفوا الفقراء، يعرفوا المساكين. ما كان لا تقعدوا تبدلوا.